قول يا رب يا رب. استنى استنى استنى، لا اطلع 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 اطلع. طيب يا اخي كان موتة سريعة. الله حيو عمران، الشيخ عمران. الله يهديك الشيخ. احنا وين صرنا هسه؟ ساكن بالاردن انت؟ في الاردن. تلعب سوا اوروبي؟ والله عندي نت كويس. يعني ال ping وصل تقريبا 80 70. وين بالاردن؟ تعرف السلط؟ لا والله. عمان. ايه عمان بعد. احنا بعد عمان، بعد عمان ب20 كيلو. اوه shit. انتبه انتبه. موتة سريعة قبل ما نطيح. ودع. ايوه بسم الله، الله اكبر الله اكبر. ما في قدام. هي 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 طلع واحد. لا والله في. هي واحد. اوعك اوعك دير بالك. وين بالضبط؟ دقيقة انا اجيله، اجيله وجه لوجه. بس في واحد ثاني. وراح. لك تعال ولا. شفته؟ ذبحت واحد. شفته؟ احس ما راح ما راح. يا اخي فاضي. بس ملوت صح؟ ملوتة صح؟ اتوقع. والله ملوتة يا اخي. لا ملوت، المفروض هون في صندوق. صناديق مش صندوق. بس ما في شيء. هو هاي صندوق اخضر انت عم. مولوتوف. ما فيش هون برضه. هاي واحد. shit يا ال aim. يا اخي موت يا اخي. والله دمي انا. اوه حلو. اجى لعندك. اجى عندي. اوه fuck. شالك؟ اجى عندي بس ما موتنيش. بس بدي bandage. عندك معك bandage؟ معي، تعال معي ابرة خذ. على الارض على الارض على الارض، وراك وراك. هاي برا. والواحد صح؟ الواحد ما ليش. والله ولا صندوق اخضر، الله اكبر يا اخي. ليه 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 جاف فايز ناشف من مرة. نقول يا رب يا رب. استنى استنى استنى، لا اطلع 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 اطلع. طيب يا اخي كان موتة سريعة. انت اسانسيرات مو لعبتك. لا والله والله يا اخي نادر ما اطيح هون. قلت لك اسمع، صح اني 3000 ساعة بس ما اسمع زي كم عندي 100 ساعة. اسمع 3000 ساعة تفريم. افرم حجار وخشب بس. تفريم حلو يفضح عينه يا زلمة، حلو باللعبة ما بعرف ليش. اي والله حلو يا اخي، اللعبة كلها اسماء والله عشق. والله لا كلها حلوة اي والله. والله يا اخي في شاب قال لي يا زلمة ليش تلعب Rust 24 ساعة؟ روح العب لك Cyberpunk، هاي لعبة. قلت خلينا نجرب ننزلها يا اخي، مرض مرض، خلاص الواحد تعود على Rust. يلا. شوف رسمة، في حصان. اوه حصان. الحصان ما كان هون صح؟ ما اتوقعش. ما شفته. خليني افرم انا بس، اعمل recycle. طب انا كمان. في cloth انا. والله يا اخي اكلت منسف هسه يا زلمة، حاسف دوخه يا رجل. والله يا زلمة اسمع القولون عندي ضرب، بطل الواحد يجمع يا زلمة. كل جمعة منسف ولا شلون انتوا الوضع؟ والله كل جمعة منسف. بدك cloth يا عمران؟ شو بدي؟ حطيت معي كارت، حطيتهم بال recycle. عاد ابن عمي اسمه عمران. فعشان هيك حفظت اسمك على السريع، على السريع حفظت اسمك. خذ خذ، هي عندي سكراب. ناقصني سكراب. خلاص هات هات، انت عندك الفرصة قديش. يكفي السكراب اللي عندي ال wipe كله. شايف والله. يا اخي كيف وضعها سوريا هسه؟ والله تمام تمام هلا. والله والله نفسي اسافر عندكم يا زلمة، هيك اروح عندكم شهرين ثلاث. شهرين ثلاث؟ والله نفسي اغير جو يا اخي، احبها سوريا يا اخي من زمان. والله انا صار لي امشي امشي خلصتها، صار لي 11 سنة بالمانيا يعني. بالمانيا؟ إيه. وانت هسه بالمانيا ولا بسوريا؟ لا بالمانيا حاليا. ايه. المانيا احسن صح؟ من سنتين نزلت على سوريا، والشهر الجاي نازل. يعني شيء اللي بالمانيا عم ينزل، شلون اللي بالاردن؟ تروح وتيجي يعني. ايه. بعرف واحد لعبت معه اسمه سليمان، سوري برضه، عايش في تركيا. إيه، كل السوريين برا سوريا بس بيحبوا سوريا، ما بتعرف شلون. والله. عندكم هذا يا اخي احمد الشرع ما شاء الله عليه يا زلمة. ايه. اشتغل. اي والله شغال صح. شو؟ واحد. هات. نزل. يب. ابن الذين. فجأة طلع. اوه. شيل شيل. من الرابع قلت شو هذا؟ غريبة عندنا في واحد المنطقة. ما هي سامع وما شلون طلع عليه. يا اخي من اول ال wipe عم بدور على منشار ما طلع. بعدي ما حل منشار. منشار. اسمع. لو نقدر نبين معنا هيلي بس. وي. إيه، حاليا الوضع صعب صعب. صعب صعب. تروح على السوبر ماركت هسه ولا؟ يلا نروح، بس اغراض.